Bonjour mes bons élèves, comment allez-vous? Bien? Aujourd'hui, la leçon va parler de vivre ailleurs. Le vivre ailleurs, il est là, il dit quand on prend le train, lama bnerkab el-qitar, on peut réserver sa place à l'avance. قبل ما بنركب القطار يبقى لازم نحجز التذكرة مقدما. طيب pour le TGV le train à grande vitesse قطار السريع يعني la réservation est obligatoire. Obligatoire إجبار عليا لازم. Pour le train express en Égypte في مصر يعني c'est pareil. يعني بالشبه او مماثل زيه بالظبط يعني. بعد كده بيقول لي les incidents de parcours يعني ايه الحوادث المرورية يعني او مشاكل الطريق او السير. En France tu as oublié de composter ton billet tu dois payer un supplément. يعني ايه كلمة supplément؟ supplément يعني بدفع حاجة اضافية، بدفع اي مبلغ اضافي لان انا ما ختمتش التذكره. خلاص بسميها ايه يعني زي ما اقول كده سو كي ساجوت كلكو شوز بور لو كومبليتي او لاملي امليوري ان انا ايه ما دفعتش فبدفع حاجه اضافيه على تمن التذكره نفسه. لكن عندنا اون ايجيبت في مصر يبقى عندهم اسمها سيبلومون. لكن افرض ان انت عندنا هنا ما دفعتش او ما ختمتش التذكرة هتبقى ليلتك ايه بالظبط زي ما انت فاهم. يبقى on Egypt you have oublié de composter ton billet tu dois payer une amende de 10 livres. دي اللي هي 10 وقلت لكم ان انا عندي 5 6 8 و 10 لما بيجي وراهم كلمة كي كومونس باغ اون كونسون تبدأ بحرف كونسون مش هننطق الحرف الأخير في الأعداد. يبقى بقول une amende de 10 livres. amende يعني إيه؟ غرامة كده بالعربي، بتدفع غرامة سواء 10 جنيه أو هتزيد بقى في الأيام اللي احنا فيها دي بس عشان انت سيادتك نسيت كومبوستي دو تون بيي فلازم تتعاقب بالإيه؟ بالأموند. نكمل الفيديو اللي جاي إن شاء الله. Au revoir.